السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم متابعين؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا بعتذر اولا عن صوتي لان عندي دور برد شديد شوية، فدعواتكم بقى بالشفاء ان شاء الله. آه انا هحكي لكم، بس الفيديو طويل شوية عن اي فيديوهات ليا عشان عايزة احكي لكم بالظبط اللي حصل لي عشان تخلوا بالكم. انا واحدة حبيبتي يعني عزيزة عليا نصحتني ان انا اجيب زبدة المصريين، وهي بتفهم في الزبدة، فانا خدت كلامها ثقة وايه و... ودخلت على الصفحة، دورت يعني عملت سيرش، يعني مش الصفحة اللي هي بعتت لي صورتها، انا قلت ما هو ما يعني دخلت على صفحة زبدة المصريين. طلبت، قالوا تواصلوا على الواتساب، تواصلت على الواتساب وطلبت كرتون 10 كيلو، 5 جاموسي و5 بقري. آه وبعدين لقيت تاني صفحة تاني باسم برضو زبدة المصريين، تواصلت معاها على الواتساب، كانت بنت يعني سيدة. بقول لها انا طلبت زبدة وهتجيلي، يعني هتجيلي بكرة او بعده. فايه الفرق بينك وبينهم؟ فقالت لي عادي، ده موزع معتمد لينا، ونفس هي حتى نفس الاسعار وكل حاجة. قالت لي ما تخافيش، والزبدة حلوة وجربيها، ولو جربتيها تطلبي تاني وجربي كيلو، وفي سياسة المرتجع ان لو جربتي كيلو ما عجبتكيش هناخد الباقي، نبعت المندوب ياخد الباقي، هتدفعي بس فلوس التوصيل. وكانت تقريبا 35 جنيه. المهم قلت لها تمام، خلاص كده يعني. قريبتي قالت لي عليها، والمندوبة أكدت لي وحلفت لي، قالت لي أنا بستخدمها في بيتي. طلبت ال10 كيلو، كان ليا والحد يعني، لينا احنا الاتنين هنقسم الكرتون. المهم رحت ايه، استلمتها، جه المندوب استلمتها على طول، كرتونة مقفولة. استلمتها وخد الفلوس ومشي. طلعت فتحتها، طبعا بنجربها وهي عادي قبل ما نسيحها كده. الطعم بيحرق في الزور. طبعا اللي بيحرق في الزور، الزبدة اللي تحرق في الزور ديت معناها انها مغشوشة على طول، يعني اول ما تحطي زبدة في بقك وتحرق في زورك جدا، او حتى بعد دقيقة كده دقيقتين بيفضل حرقان كتير في الزور ما بيروحش. كده دي مغشوشة يعني، فدي علامة انك تدوقي بها كمان الزبدة تعرفي كانت كويسة ولا لا. تاني حاجة برضو ريحتها وملمسها، يعني ما عجبتناش خالص، لقيناها مش حلوة. سيحناها برضو، قلنا يمكن نشوف في الاخر، يمكن التسيح، او حتى نشوف لو حتى مغشوشة النسبة قد ايه، النسبة اللي مغشوشة فيها قد ايه. رحت ايه سيحنا كيلو، لقينا يعني ما تستاهلش حتى الفلوس. تمام. تواصلت مع الرقم اللي جاب لي الزبدة على الواتساب، مش الرقم اللي في الشاشة ده على فكرة، رقم تاني. تواصلت معاه، راحوا قالوا لي قال لي ماشي هبعت المندوب ياخدهم وكده. المهم فضلت يوم 2 وابعت له، وفي الاخر حذر الرقم، مش راضي يرد عليا، وهكذا. عرفت ان خلاص يعني ربنا يعوض عليا. تمام. طبعا يعني انتوا عارفين بقى، يعني حصل يعني اتضايقت واتقهرت، مش اتضايقت اتقهرت وطبعا يعني مش هقول لكم اللي حصل. المهم انا يعني زعلت في نفسي كده، و... وطبعا رجعت لمين؟ للبنت اللي ردت عليا، الست اللي ردت عليا وقالت لي ان هي من المصنع. قلت لها انا يعني حصل كذا وكذا. قالت لي طب ابعتي لي الرقم تاني كده. بعت لها الرقم، قالت لي انا اسفه، انا كنت بعت لها الرقم في الاول لما قلت لها الرقم دوت انا طلبت منه، قالت لي ده مندوب اسمه كذا كذا تبعنا. انا ناسيه الاسم والله دلوقتي، لان الفيديو بقاله فتره انا كنت عايزه اعمله وما كانش في دماغي ان انا اعمله، فما خليتش الارقام ولا الاسماء ولا كده. رحت قلت لها الرقم ده، قالت لي الرقم ده. هي بصت لاخر ارقام، هو مختار اللي جاب لي ده، مختار نفس ارقامهم، اخر ارقام عندهم برضو نفس الموزع المعتمد بتاعهم، واخد نفس رقمه برضو، يعني متشابه مع الرقم. المهم قالت لي والله انا ما خدتش بالي، انا اسفه، ده مش هو، في اختلاف في الرقم في الاول وانا ما خدتش بالي. قلت لها طب ازاي؟ طب انا ذنبي ايه؟ انت اكدتي لي ان انت دوت اللي تبعكم، يعني انا اللي اتحمل كل ده.
قالت لي انا اسفه والله، انا مش عارفه اقول لك ايه قالت لي لكن الرقم اللي من جوه هو يعني هو الرقم اللي انا هبعتهولك، او الرقم اللي على الصفحه. المهم فتحت الورقه بتاعت التيكت، في رقم مطبوع على الكيس اهو من جوه، في رقم اللي هو بالاسود ده مطبوع على الكيس نفسه. لقيته مش هو الرقم، مش هو نفس الرقم اللي على الصفحه، او مش هو الرقم اللي من بره. المهم ايه، قالت لي لا ده هو ده مقلد الكرتونه، ومقلد الكيس، ومقلد التغليف، ومقلد الكارت، ومقلد كل حاجه، ومغطي الرقم بالتيكت الورقه بتاعت الاعلان، التيكت الاحمر ده مغطي بيها الرقم بتاع الشركه نفسه اللي مطبوع على ان بتجيلك الغطا مطبوع والرقم مطبوع على الكيس، والغطا ده مغطيه وملفوفه بالاسترتش، فانت ما بتشوفيش الرقم غير لما بتفكي الاسترتش. المهم ايه، قلت لها طب يعني ايه انا اعمل ايه يعني؟ قالت لي والله انا اسفه. المهم ايه، قلت لها ماشي، يعني استعوضت ربنا. المهم فضلت ده كان مثلا على الساعه مثلا 10 ولا حاجه بالليل. المهم استعوضت ربنا وبقيت متضايقه كده. المهم قلت بقى من قلبي من قلبي من قلبي، يعني فوضت امري لله. بعديها بساعتين والله العظيم يعني، بس انا يعني فوضت امري لله دي كانت طالعه من عماميق قلبي فسبحانك يا رب والله. فلقيتها بتتصل بيا الساعه 12 بالليل. فبقول لها في ايه؟ قالت لي انا والله انا كلمت مدير المصنع عشانك، عشان انا حاسه بالذنب، لان انا اللي اكدت لك ان هو تبعنا. انا مش متعوده ان انا اكلم المدير، وبالذات في وقت متاخر زي ده. انا تواصلت معاه وقلت له على اللي حصل، وهو بيعتذر جدا جدا جدا، وبكره هيجي مندوب من المصنع لحد باب حضرتك، ابعتيلي اللوكيشن، هياخد منك الكرتونه اللي هي المغشوشه، وهيرجع لك فلوسك اللي انت دفعتيها. تمام. وبعدين قلت لها طب ماشي اوكي. قالت لي لو عايزه تخلي عندك كيلو منها بحيث تقدمي لحمايه المستهلك، تعملي بلاغ، قدمي. قلت لها يعني ما فيش مشكله اقدم بلاغ؟ قالت لي احنا كده كده هناخد الكرتون عشان هو طابع عليها كل الارقام وكل حاجات زي بتاعتنا ما عدا رقمه، هنقدم بيها بلاغ، وانت كمان عايزه تقدمي بلاغ قدمي بلاغ بالرقم ده. قلت لها وادخل عادي على الصفحه اعلق ما فيش مشكله، اقول انها ان نصاب وزبدته؟ قالت لي ان هو كده بيسوق سمعتنا احنا، بيسوق لمصنعنا احنا، بيسوي سمعة المصنع. المهم قلت لها ماشي. قلت لها عموما انا مش هبلغ، هكتفي ان انا يعني هثق فيكم ان انتوا هتاخدوا الكرتونه هتبلغوا، وانا كفايه ان حقي يرجع لي. فوضت امري ربنا، وهو ربنا الحمد لله يعني. المهم ايه، تاني يوم بالظبط، تاني يوم والله مندوب تواصل معايا، هي قعدت ترن عليا عشان اللوكيشن، وبعدين بعته لها. راحت المندوب تواصل معايا وقال لي مكان حضرتك فين واجي. المهم جالي جايب لي ظرف مقفول فيه الفلوس، وجايب لي زبدة من عندهم اجربها. زبدة بقى اللي هي اللي انا بجربها قدامكم في الفيديو ديت، اللي هي مطبوع عليها الرقم اللي هو اوله 010، الرقم التاني تقريبا كان 011. تمام. فخلوا بالكم الرقم اللي في الفيديو ده هو الرقم الصح بتاع زبدة المصريين. دي بقى الزبدة دي انا جربتها، حتى في اول الفيديو انا بعملها على صباعي كده ناعمة، يعني بتدوب، مش اللي هي مثلا عليها اضافات ان هي تحجر معاكي او كده، لا ده بتدوب ناعمة كده، يبقى الزبدة حلوة. انا جربتها وده في الفيديو كمان مراحل تسييح الزبدة للي مش عارف يسيحها. الاول بتدوب، انا مسيحه في الومنيوم فالنار عاليه عادي. لو بتسيحي في ستانلس توطي النار لانه بيبقى حرارته عاليه وممكن يلسعها منك. انا الالومنيوم بيبقى حلو جدا في الحاجات دي. فبقلب كويس، بقلب لحد ما ايدك فيها كده زي ما في الفيديو بالظبط، لحد ما تصفى خالص، تبقى بص ابتدت تبقى شفافه، والمرطه تحت بص لونها بيج فاتح، لونها بيج فاتح، ما تخلوهاش تغمق قوي، لان برضو الحله بيبقى فيها حراره،
فلما بتطفي بتفضل كأنها بتغلي فبتحمر شوية، فاللون اللي انت عايزاه خليه يبقى فاتح عنه شوية. ولو سهيتي عنها الحل ايه؟ الحل انك تبقي حاطة جنبك فوطة مبلولة مية من غير ما تعصريها على الرخامة، او صينية اكبر من الحلة فيها مية، وتشيلي الحلة بالراحة تنزليها في المية دي عشان توقفي الحرارة. لو مثلا انت لاقيه ان خلاص احمرت وما لحقتيهاش، او مثلا لا قدر الله هتفور منك، هتعملي ايه؟ طبعا تخلي بالك لا تفور عليكي، يعني السمنة في داهية، بس ايه تخلي بالك تبقى ايه جنبك كده وتسيحي السمنة في حلة اكبر من الكمية، حلة كبيرة، عشان لما تفور تبقى عاملة حسابك للفوران. يعني دي الكام نصيحة اللي بقول لكم عليها في تسييح السمنة. سيحوا في ألومنيوم، لو استانلس توطوا النار. اهو بصوا لما رقت عملت ازاي، بصوا لون المرطة بيج مش احمر، وبصوا صافية ازاي. انا جربتها بصراحة يعني حلوة جميلة، وبالنسبة لسعرها جميلة جدا. فانا حبيت انقل لكم تجربتي الفاشلة وتجربتي الناجحة، يعني الاتنين، والحمد لله. يعني ربنا عوضني، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. اعرفوا ان اللي ربنا يعني اللي بيفوض امره لربنا، ربنا بقى ايه. يعني انا كان منايا بس واللي اتمناه ان يرجعوا لي، ان يرجعوا الزبده ويرجعوا لي باقي ثمنها ويخصموا الفلوس، حق اللي انا حتى سيحته اللي مش عاجبني، رجعوا لي الفلوس وفوقيها كمان. فانت لما يعني سبحان الله لما تطلبي حاجه من ربنا، ربنا بيرزقك اكتر منها. ففوضوا امركم لربنا وما تحددوش ايه العوض، لان عوض ربنا انا اسف عشان البرد، عوض ربنا غير اي حاجة. بس طولت عليكم الفيديو صدعتكم، بس يا رب الفيديو يعجبكم. السلام عليكم ورحمة الله.